يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخ الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. صلوا عليه وسلموا تسليما. مرحبا بكم مع موجبات الجنة ومع أسباب دخول الجنة. السبب الذي معنا والموجب الذي معنا أمره عجيب، إذ أن كثيرا من الناس يعمل هذا العمل وهو يوصل إلى الجنة، لكن هذا وتلك لا يصلون. لما؟ لأن هذا العمل يحتاج أن يحتسب الإنسان عند فعله ابتغاء الأجر من الله، وجميع الأعمال ينبغي أن تكون لله، لكني أتحدث عن طلب العلم. هذا العلم الذي نطلبه وأحيانا نقضي ردحا طويلا من أعمارنا. البعض يطلب العلم أكثر من 30 عام، والبعض 20 عام، ولكنه لا يصل إلى الجنة. يقول صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. ولا بد أن تعلم أن الأمور بمقاصدها، وإنما الأعمال كما قال صلى الله عليه وسلم بالنيات. والعلم الشرعي ابتداء هو المراد في هذا الحديث، لكن فضل الله واسع. كل علم أنت تتعلمه وقلبك ونيتك صافية أن تعلم الناس وأن تنفع الناس وأن تزيل الجهل عن نفسك وعن غيرك، فإنك بذلك تصل إلى جنات النعيم. إذن الحياة طريق نسلكه جميعا، وطلب العلم محطات على هذا الطريق وأنوار. البعض منا يقف ليتزود من العلم مرحلة بعد مرحلة، ابتدائي، متوسط، ثانوي، جامعي، دراسات عليا، إلى ما لا حد له. وجميل أن تكون آخر محطات الوصول لك وأنت أيتها المؤمنة الجنة، لأن هذا الطريق إذا سرت فيه محتسبا مخلصا معنى ذلك أنك تصل إلى جنان الله. أتدري لما؟ لأن الذي يتعلم يعبد الله وهو يعرف الله، ولذلك قال الله جل وعلا: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. أعظم العلم أن تعلم أنه لا إله إلا الله. وأول آية في كتاب الله نزلت على نبينا عليه الصلاة والسلام: اقرأ. ولذلك لا بد أن تقرأ وأن تعلم أن الله أكرم، وأنه سبحانه وتعالى الذي علم بالقلم علمك لتزداد إليه قربا. هناك علم يوصل إلى النار، وهناك علم يوصل إلى الجنة. العلم الذي ابتغي به وجه الله يوصل صاحبه إلى جنات الله، والعلم الذي أخذه الإنسان ليبتعد عن الله وينتفخ ويدعي أنه أوتي هذا العلم بذكائه وبحفظه وبجده وما عرف حق الله عليه، فيا ليت ذاك لم يتعلم. فإن علم بعض الناس جهل لا يضر وعلم لا ينفع. فأدعو كل متعلم، بل أدعو كل معلم أن يحث المتعلمين على أن يخلصوا هذه النية من شوائبها حتى يصلوا إلى الله جل وعلا رضا، ثم بعد ذلك بعد الرضا يصلون إلى الجنة
بالعلم الشرعي. يا رب علمنا ما لم نكن نعلم، يا من فضله علينا عظيم. وإلى موجب من موجبات الجنة قادم. مرحبا بكم أيها العشاق لجنات النعيم، أيها المشمرون للجنة، مع موجب من موجبات الجنة أستطيعه أنا وأنت، لكن طوبى لمن كان قرة عينه. إنها الصلاة فرضها ونفلها. يقول صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة. الله أكبر. الفجر والعصر، وحتى تعلم أن الثمن غالي، وأن البعض باع وما اشترى لأنه يحب النوم. كانت هاتين الصلاتين ثمنها جنات النعيم. من صلى البردين دخل الجنة، بل إن الله جل وعلا جعل الجنة ثمن لذاك الذي لا يكتفي بالفرض، إنما يرقع ما نقص من فرائض الصلاة بنوافلها. أليس الحبيب صلى الله عليه وسلم أخبرنا في حديث أم حبيبة رضي الله عنها أنه من صلى لله، أي غير الصلوات المفروضة، 12 ركعة بنى الله له بيتا في الجنة. الله أكبر. والبعض منا ثقيلة عليه هذه الصلاة النافلة، إذا سلم بادر بالخروج مبكرا، وما علم أن الجائزة بيت تجري تحته الأنهار في جنات النعيم. بلال رضي الله عنه أخبر الحبيب صلى الله عليه وسلم أنه سمع صوت نعليه في الجنة، صوت الخشفة دفي نعليه، فسأل الحبيب بلالا: ما الذي أبلغك الجنة؟ قال: أني ما توضأت وضوءا من ليل أو نهار إلا صليت بهذا الوضوء صلاة. كان يحب الصلاة وكان يحب الوضوء، فبلغه هذا الحب والعشق وقرة العين صلاته أنه يدخل مع باب يدخل منه محمد صلى الله عليه وسلم. إنها السنة النافلة، وما أعظم أن يكون الإنسان يحب ركعتي الوضوء، وأن يكون ذلك ديدنه في الحياة. أيضا ثبت في الحديث أن من توضأ فأحسن الوضوء ثم صلى ركعتين لم يحدث فيهما نفسه، كان خاشعا مقبلا عليها بالقلب، وجبت له الجنة. أيها الأحباب، إنها الجنة. ولذلك تجد أن كثيرا من أمهاتنا وأجدادنا يقومون الليل، يصلون الضحى، يصلون بعد الإشراق، يصلون وإن كانت الإشراق من الضحى، يتوضؤون ويكثرون الوضوء ويصلون، فتجد أنهم يبكرون لصلاة الجمعة فيصلون ما شاء الله لهم أن يصلون. الجائزة الجنة، حافظوا عليها، فإنها أول ما يحاسب عليه العبد. فإذا رأيت إنسان يفرط في الصلاة فاعلم أنه يفرط لربما في الجنة، لأنها أول ما يحاسب العبد عليه. وثبت في الحديث: فإن صلحت قبلت أفلح وأنجح، وإلا خاب وخسر. فقولوا دائما: اللهم اجعل الصلاة قرة عيوننا، كما ثبت في الحديث أن الحبيب قال: وجعلت قرة عيني في الصلاة. أستودعكم الله. يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران.